السلام عليكم ورحمة الله. تلاميذ ديال TCS، جذع مشترك علمي، مسلك دولي، مرحبا بكم في قناة Top Physique Chimie. اليوم غنديرو الدرس الثالث في الفيزياء، هو le mouvement. وهاد le mouvement قريتو العام اللي فات في التاسعة، اللي هو الحركة والسرعة. اليوم غنعاودوه وغنزيدو عليه شي شوية. اذا غنحاولو نديرو واحد ال rappel ديال داكشي اللي قريتو العام اللي فات ونجمعوه مع هادشي اللي قرينا هاد العام هذا، باش نحاولو نفهمو مزيان هاد الدرس هذا، ونبداو على بركة الله. اذا اول حاجة غنبداو بها هي la relativité du mouvement. هاد la relativité du mouvement كتعني نسبية الحركة. ملي كنقولوا نسبية الحركة، كنقصدو واحد الجسم واش كيتحرك بالنسبة ليا، واش انا اللي كنتحرك بالنسبة ليه، واش حنا بجوج بينا في حركه، واش حنا في سكون، شكون اللي كيتحرك، الى اخره. فهنا باش نحدد، مثلا الا خدينا هنا un bus فيه une personne C، هنا عندي un bus contient deux personnes، هنا كاين une personne A et une personne B. شكون هنا، السؤال، اللي en mouvement، شكون اللي immobile، et cetera. فهنا باش نحدد شكون اللي كيتحرك وشكون اللي واقف immobile، فضروري خصني نحدد واحد الجسم ثالث اللي ما عنده حتى علاقة بهادو، اللي سميتهم le référentiel. شنو هو le référentiel؟ Le référentiel هو c'est un objet de référence par rapport auquel on étudie le mouvement. يعني le référentiel هو واحد الجسم اللي هو بحال اللي غنعتمدو عليه باش غنشوفو شكون اللي كيتحرك وشكون اللي في سكون. ناخدو حنا مثلا ك exemple، le référentiel ديالنا دابا هو le voyageur A. فين هو le voyageur A؟ هو هذا. اذا انا اخترت le voyageur A هو le référentiel، هو جالس، و B حتى هو جالس، le bus en mouvement كيت غادي بهم ال car، وهاد السيد واقف كيشير مثلا بيدو. فهنا بالنسبة ل A، شكون اللي غيكون en mouvement وشكون اللي غيكون immobile، يعني واقف؟ مثلا الا خدينا B، هذا B بالنسبة ل A، B est immobile par rapport à A. علاش؟ لان هذا جالس وهذا جالس، اذا بجوج بهم كيبانوا جالسين. انت ملي كتكون مثلا في ال car، فهذاك اللي قدامك دائما كيبان جالس قدامك، واخا ال car غادي كيتحرك، فهو فيما كتشوف كتلقاه باقي جالس قدامك. اذا هنا كنقولوا B est immobile par rapport à A، لانهم بجوج بهم جالسين في الطوبيس. نشوفوا دابا C. دابا هاد le bus ملي كيكون غادي في هاد le sens هذا، داك الشخص اللي واقف هنا كيبان بحال راجع اللور، يعني بحال انت ملي كتكون غادي في شي طوموبيل وكيبان لك داك الاشجار وداك الشيء كيبانوا راجعين اللور. اذا فهنا بالنسبة ل A، راه C كيبان en mouvement، واخا هو العكس. يعني مثلا افترضنا ان هذا واقف وهذا اللي غادي في ال car، ولكن راه بالنسبة ليه دابا حنا كنعتبروه هو le référentiel. اذا بالنسبة ل A، راه C اللي هو en mouvement. اذا حنا ما كيهمناش شكون اللي كيتحرك بالنسبة لينا، حنا كنشوفوا شكون اللي كيتحرك بالنسبة ليه هو. اذا بالنسبة ل A، C elle est en mouvement، elle se déplace، يعني en mouvement. ناخذ مثلا le bus. دابا انت ملي كتكون راكب انت في ال car، دابا هذا جالس في ال car وال car غادي، راه ال car بالنسبة لواحد اخر راه ممكن كيبان كيتحرك، ولكن بالنسبة لداك الشخص اللي جالس لداخل ديالو، راه بحالي راه ما كيتحركش، بحالي راه في بلاصتو. اذا le bus est immobile par rapport à A. اذا كان هذا بحال مراجعه le référentiel اللي درتو العام اللي فات. الحاجة الثانية هي la trajectoire. La trajectoire المعنى ديالو بالعربية هو المسار. المسار هو بحال الطريق اللي كدوز منه. فالطريق اللي كدوز منه كتقدر تكون على حسب النوع ديال الحركة اللي مشيتي فيها. مثلا on appelle la trajectoire d'un point l'ensemble des positions، هي مجموعة النقط، successives المتتابعه، occupées au cours de son mouvement، يعني المجموعة النقط اللي كدوز منها نتايا، فهذيك هي اللي كتشكل لك المسار ديالك نتايا. فإلا خدينا مثلا la trajectoire اللي عندي هنا، un mobile، واحد الجسم كان غادي وكيتحرك بحال هاد الشكل هكا، كان هنا شوية ولا هنا شويه، هنا شويه، هنا شويه، هنا هو غادي. ف la trajectoire ديالو كيتسمى rectiligne. شنو معنى rectiligne؟ مستقيمي، مسار مستقيمي. يعني هاد السيد غادي بحال الشكل ديال السكة ديال ال train ولا شي حاجة كتكون غادي بحال هكا، او شي مصعد، l'ascenseur، كيكون كيمشي في اتجاه واحد هكا، كتسمى la trajectoire ديالو rectiligne. كاينه une autre trajectoire هو curviligne. شنو معنى curviligne؟ واللي كيكون مقوس شي شويه، ماشي بحال chantier مثلا. فالطوموبيل ملي كتكون غادية مثلا في chantier، فالمسار ديالها كيكون مقوس، كنسميوه curviligne. وكاين la trajectoire circulaire. Circulaire هو ملي كيكون sous forme ديال un cercle. اذا هادشي اللي كاين بالنسبة la trajectoire. انا ملي كيسولوني مثلا في السؤال quelle est la trajectoire du mouvement، كنشوف الا بان لي بحال هكا غنقول rectiligne، بان لي مقوس شي شوية غنقول curviligne، بان لي مدور غنقول circulaire. العام اللي فات كنت درتو واحد الفقرة ديال la vitesse d'un point d'un mobile. اذا هي السرعه، كيفاش كنحسبوا هاد السرعة ديال الجسم ملي كيتحرك. La vitesse moyenne اللي قريتو العام اللي فات d'un objet est le quotient، quotient هو القسمه، de la distance d، المسافة اللي كيقطعها d، parcourue par la durée delta t، يعني هي المسافة مقسومة على المده. فانا الا عندي d وعندي delta t فغنقدر نخرج automatiquement la vitesse moyenne. ها هي v كتساوي d على delta t. La distance الوحدة ديالها هي المتر، la delta t la durée هي بال seconde، و la vitesse غتكون بال mètre par seconde. اذا هذه العلاقة اللي خدمتو بها العام اللي فات وغنخدمو بها حتى لهذا العام. غنشوفو بالنسبة للتحويلات، conversion. شي مرة في la distance ما كيعطينيش المتر، شنو كيعطيني؟ سنتيمتر. غنخليها؟ لا، غنحول. فاش غنضرب؟ في 10 اس ناقص 2، 10 à la puissance moins 2، باش نرجع en mètre. بالنسبة le temps، الا كان عندي ال milliseconde، بالنسبة la durée خصني نرجعها لل seconde. اذا من ال milliseconde لل seconde je multiplie fois 10 à la puissance moins 3. اذا هادو ضروري، لان الا ما حولتش ما كيتحسبش الجواب صحيح، لان خاص l'unité internationale de la vitesse تكون en mètre par seconde. نديرو exemple باش تفهموا مزيان هاد السؤال، هاد الفقرة هادي. قال لي السؤال: calculer la vitesse d'un mobile entre A et B. عندي le point de départ ديال un solide هو A وغيوصل حتى ل B. هنايا عطاني la distance من A حتى ل B هي هادي، est égale à 20 متر. عطاني l'instant t 1 مين كان هنايا هي 1 5 secondes، يعني مين انطلق من A كانت 5، مين غينطلق وغيوصل لهنا t 2 غتولي 10 secondes. اذا عطاني la distance، عطاني l'instant initial، عطاني l'instant final، وقال لي calculer la vitesse. حنا عارفين la vitesse moyenne هي la distance sur delta t، d sur delta t est égal d sur delta t. Delta t شنو المعنى ديالها؟ هي t اللحظة النهائية اللي وصل فيها نقص من اللحظة البدئية اللي بدا فيها. إذا d عندي أنا هي 20، ها هي كنكتب 20، t finale هي 10 نقص منا 5. إذا 20 على 10 ناقص 5 هي 5، 20 على 5 هي 4، والوحدات غتكون هنا المتر وهادو بال seconde، إذا هي 4 mètres sur seconde. وهادشي اللي كاين، هادي هي la vitesse moyenne. نديرو un autre exemple بالنسبة la vitesse moyenne. Calculer la vitesse moyenne entre M1 et M6. ها هي M1 وها هي M6. On donne tau. هاد tau غتبقى تلقاوها بزاف تمارين ديال le mouvement او la vitesse بالضبط. هاد tau شنو كيعني؟ كيعني ما بين جوج نقطات بالضبط كاينه 2 secondes. انا غنشرح مزيان. مثلا دابا هنا عطاوني la distance entre deux points، يعني من M 1 حتى ل M 2 في كل مرة كندير 10 سنتيم، يعني من هنا لهنا كاينة 10، من هنا لهنا كاينة 10، من هنا لهنا كاينة 10، وانا غادي. بالنسبة la vitesse moyenne est égale d sur delta t. اذا هو قال لي calculer la vitesse moyenne entre deux points. شكون هما هاد les deux points؟ M 1، كنمشي ل M 1 غنبدا من هنا، et M 6، غنمشي حتى ل M 6. اذا la distance غتكون من M 1 حتى ل M 6، و la durée غتكون من M 1 عاوتاني حتى ل M 6، ولكن بالنسبة للوقت. فانا الا بغيت نخرج هاد la distance d شحال كتساوي من M 1 حتى ل M 6؟ بشحال كنزيدو؟ ب10، 10 سنتيم. اذا هنا 10 وهنا 10 وهنا 10 وهنا 10 وهنا 10. إذا شحال العشرة غيكون؟ 5. 5 د العشرة هي 50. إذا la distance d est égale à 50 سنتيمتر. قلنا سنتيمتر إلا بغيت نحولها كنضرب في 10 أس ناقص 2، يعني هي 50 في 10 أس ناقص 2، 50 fois 10 à la puissance moins 2. علاش؟ باش رجعناها للمتر هي 0.5 mètre. Delta t عاوتاني بشحال كنزيدو؟ ب 2 secondes. اذا هي جوج وجوج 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 وجوج، هي خمسة جوجات، يعني هي 10 secondes. ماشي كنحسبو النقط، كنحسبو ما بين النقط، من هنا حتى لهنا هادي جوج، عاوتاني من هنا لهنا هادي جوج، ومن هنا لهنا جوج، ومن هنا لهنا جوج، ومن هنا لهنا جوج، وشوف شحال ديال الوقت ما بيناتهم، هي 10. اذا الا خرجت d وخرج delta t، دابا نقدر نخرج la vitesse moyenne، هي d sur delta t، هي 0,5 sur 10. 0,5 la distance, delta t هي 10 et je calcule vitesse moyenne هي 0,05 mètres par seconde. اذا هادو هما الطرق اللي كنخرج بهم la vitesse moyenne الا كانوا عندي ما بين بزاف النقاط ولا الا عطاني مسافة ما بين جوج نقطات فقط. بصفة عامه، الا بغيت نحسب la vitesse moyenne، كيعطيني entre deux points. ضروري كيقول لي entre M1 et M2، M1 M6، M3 M5، ولا entre A et B et cetera. ندوزو لدابا الحاجة جديدة اللي هي la vitesse instantanée. la vitesse instantanée كتعني السرعة اللحظيه، يعني dans un instant donné، في واحد اللحظة معينه، شحال غتكون la vitesse instantanée. وتبعنا مزيان باش تفهم. la vitesse instantanée d'un mobile est la vitesse à un instant donné، هي السرعة في واحد اللحظة محدده، مش بحال قبيله. قبيلة la vitesse moyenne متوسطه، كنقولوا ما بين جوج نقطات تقريبا بشحال غادي، بحال شي واحد غيمشي مثلا من فاس للرباط، اذا كنقولوا تقريبا شحال هي السرعة اللي غيمشي بها من فاس حتى للرباط. مثلا غادي غنحسب la distance، غنقسم على durée، غنلقى مثلا غادي ب 70 كيلومتر في الساعه. ولكن منطقيا، واش هو من فاس حتى للرباط غيمشي ب 70 من بديه من المحطة للمحطه؟ لا. اذا نقدر يزيد في السرعه، يقدر مثلا هو غادي في مكناس مثلا، شحال غتكون السرعة ديالو؟ غتكون 70؟ لا، قدر تكون اكثر وقدر تكون قل. اذا كيفاش كنحسبوا هاد la vitesse instantanée بالضبط؟ اذا هنا العلاقه، واخا كتبان شوية بحال صعيبة ولكن عاديه. فإلا قال لي calculer la vitesse instantanée في واحد la position، لحظة معينه، مثلا قال لي calculer في واحد l'instant او في واحد la position M3، انا قال لي في l'instant 3 او في la position 3، يعني هاد i هي 3. كنجيو كنكتب M اللي قبل منا. شكون هي اللي قبل من 3؟ جوج، هي i ناقص واحد. عاوتاني كنمشي حتى ل M اللي من بعد، اللي هي 3 زائد 1، هي 4، وكنقسمها على جوج ديال ال temps. كيفاش نديروها؟ بحال exemple باش تفهموا. exemple، قال لي calculer la vitesse instantanée en M3. هنا ما عطانيش deux points، عطاني وحده. اذا ملي كيعطيني instant وحده، فانا كنعرف بان la vitesse instantanée en donné tau est égal à 40 millisecondes. tau يعني الوقت اللي كاين ما بين جوج نقطات. هاو انا درت 10 وانا 40، حنا نخدمو بوحدة، يا اما ب10 ولا ب40. فهنا tau غتكون مثلا 10. عطاني la distance entre deux points، من هنا حتى لهنا، شحال la distance اللي عندي؟ هي 2 سنتيمتر. اذا عطاني la distance entre deux points وعطاني la durée entre deux points وقال لي calculer la vitesse moyenne في la position 3. انا كنكتب V 3 اللي هي V 3 est égal قلنا، وكنمشي ل V 3، هي هادي هي M 3. غناخد M 3 هي هادي، كنمشي حتى النقطة اللي قبل منا. شكون هي النقطة اللي قبل منا؟ M 2 هاهي. عاوتاني كنرجع حتى النقطة اللي من بعدها، M 4 هاهي. اذا هادي اللي درت انا دابا، هادي راها c'est une distance، مسافة، ماشي M 2 في M 4 ولا شي حاجة، هي la distance من M 2 حتى ل M 4. اذا هنا دابا غنحسب شحال هي la distance d من هنا، شحال غتكون، ومن بعد غنخرج عاوتاني delta t من هنا حتى لهنا شحال. بحال اللي صيبت واحد المجال اللي نقدر نحدد فيه la distance من هنا لهنا ودلتا، بحال اللي درت التأطير ما بين جوج نقطات، واحدة قبل واحدة من بعد. اذا عندي la distance ها هي. اذا الا كان ما بين جوج نقطات، من هنا لهنا كاينه جوج، اذا من M 2 ل M 4 جوج، ومن M 3 ل M 4 شحال غتكون؟ جوج، يعني جوج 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 هي 4. اذا la distance غتكون هي 4. la durée، حنا الا زدنا ب10، الا خدمنا مثلا بهادي، انا غلطت، انا كان خصني ندير 10 10 ماشي 40 40، او كان خصني نخدم بهذيك 40، ف غنختارو نشوفو وحده فيهم. اذا غنديرو M 2 M 4 هي 4 سنتيم، لأن قلنا كنزيدو بجوج، وغنحولها، ما خصهاش تبقى بالسنتيم، هي 4 في 10 أس ناقص 2، هي 004 mètre. la durée، حنا عندنا tau كتساوي 10، أنا خدمت دابا ب10، مشيت مع 10، 10 millisecondes هي 10 في 10 أس ناقص 3، هي 001. هادي حولنا milliseconde، كنضرب في 10 أس ناقص 3، هادي هي ال tau. وهاد غنرجع ونحسب V 3. V 3 هي la distance، قلنا من M 2 ل M 4 هي 0 fois 04، وعندي هنا deux. علاش deux؟ حيت tau هو الوقت، la durée entre deux points. انا دابا باغي من M 2 حتى ل M 4، اذا كاينه من M 2 ل M 3 فيها tau، ومن M 3 ل M 4 فيها tau، يعني من M 2 حتى ل M 4 شحال غيكونوا ديال tau؟ غيكونوا جوج. اذا دائما ملي يكون كنحسب انا la vitesse instantanée، automatiquement كندير جوج tau، حيت دائما وحده قبل وحده من بعد، غيكونوا جوج tau. على جوج، و tau هي 0,01، و je calcule la vitesse instantanée هي 2 mètres par seconde. وهكا كيفاش كنحسبوا la vitesse instantanée. ومن بعد مي غندير فيديو اخر فيه les exercices، غنزيدو نخدمو مزيان هاد الفقره ديال la vitesse. ملي كيقول لي représenter le vecteur vitesse، مثلها، رسمها. يعني باش نرسمها خصني متجهه، والمتجهه كيكونوا les caractéristiques ديالها معروفين. L'origine، يعني هاد المتجهه غنرسمها في le point اللي طلب مني V3، يعني في la position M3. La direction ديالها، الاتجاه ديالها هو la droite qui passe par tous les points، هو داك المستقيم اللي عندي انا تما فيه النقاط. Le sens هو le sens du mouvement، يعني غادي مع الحركه دائما، كان تزايد، يعني من واحد لجوج، ثلاثة، أربعة، ماشي كنرجع بالمقلوب. و la norme هي ديك اللي حسبتها انا، هي V3 كتساوي 2 mètres par seconde. وغندير واحد l'échelle. انا V3 عندي هي جوج، عندي انا اخترت l'échelle 1 mètre par seconde هي 1 سنتيم. يعني الا كان عندي la vitesse هي جوج، 2 mètres par seconde، alors l'échelle غيكون هو كل mètre par seconde فيه 1 سنتيم. اذا هادي غيكون فيها 2 centimes. غنجي لداك فين كاينه M3، هي هادي، وهنا غنرسم ال vecteur ديالي من M3 وانا غادي هنا. هاد المتجهه غنرسم فيها 2 سنتيم. هذه هي la représentation du vecteur vitesse. هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو. الا فهمتوا شويه فما تنساوش تابوناو معايا في la chaîne. مازال ما تسالى الدرس، باقي واحد الفقره الثانيه سميتها l'équation horaire، حتى نديرو فيديو اخر وديك الساعه نشرح لكم فيها هذا الفيديو هذا. وشكرا، هادشي اللي كاين والسلام عليكم.